السلام عليكم. اليوم في درس جديد بعنوان l'italiano per tutti غنشوفوا خمسة جمل ضروري تكون عارفهم باش تسلك راسك في ايطاليا. المعنى بالدارجة، الجملة بالايطالية، امتى كنستعملوها، كيفاش كنقولوا له. Come si dice؟ Come si dice؟ مثلا come si dice خبز in italiano؟ Come si dice خبز in italiano؟ كيفاش كنقولوا الخبز بالايطاليه؟ امتى كنستعملوها؟ ملي كتبغي تسول على سميه شي حاجه غبرات ليك. واش تقدر تعاود عافاك؟ Può ripetere per favore؟ Può ripetere per favore؟ امتى كنستعملوها؟ ملي ما كتفهمش شي حد وكتقولها ليه بكل احترام. انا محتاج مساعده. Ho bisogno di aiuto. Ho bisogno di aiuto. امتى كنستعملوها؟ فاش كتكون واحل في شي اداره او في الطريق. ما كنتش عارف هادشي. Non lo sapevo. Non lo sapevo. امتى كنستعملوها؟ ملي شي حد كيعطيك معلومه جديده عليك. اسمح لي على الازعاج. Mi scusi per il disturbo. Mi scusi per il disturbo. امتى كنستعملوها؟ قمة الأدب، ملي كتبغي تبدا تهضر مع شي حد براني. الى عجبكم هذا الشرح راني حطيت لكم في الفيترين ديال التيك توك احسن الادوات اللي كتستعمل فيها الدروس. ما تنساوش تشتركوا في القناه.